Salam alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. الدرس تاع اليوم اختاريته لكم حيت فكرت في واحد الفئة تاع التلاميذ اللي هما أولى بكالوريا ثانية بكالوريا اللي كيحتاجوه فعلا في لا بيريود تاع لي زيفالياسيون اللي راحنا فيها اليوم وكيحتاجوه بالنسبة للبروميير اني باك كيحتاجوه في الجهوي في آخر السنة واللي ضروري كيكون بويسكو عندهم مؤلفات كيقراوها. الوغ الدرس تاع اليوم كيف ما شفتوه في ليماج تاع لو كور هو لي فيغور دو ستيل لي فيغور دو ستيل. باش نقدروا نعرفوا وشنو هما هذه فيغور دو ستيل يعني الانواع تاعهم خاصنا ضروري نبداو باول حاجه هي العنوان لي فيغور دو ستيل. كاسكو سا فو دير لي فيغور دو ستيل واشنو كيعنيونا هاد لي فيغور دو ستيل. الوغ لي فيغور دو ستيل باللغه الفرنسيه التعريف تاعهم لا ديفينيسيون دي فيغور دو ستيل هما كالاتي. Les figures de style sont des moyens utilisés dans la langue. Pourquoi? Pour convaincre, transmettre, séduire, impressionner. Enfin, généralement, ils ont un effet sur le sens et la sonorité. J'ai le tour بالعربية بالشرح. Alors, بالنسبة للفيغور دو ستيل هذا لو تيتر هذا لي فيغور كتعني الأوجه ولا الحالات أوجه دو ستيل كتعني الخطاب أو لا كتعني استعمال وسائل المجاز يعني أوجه المجاز طرق الخطاب أنواع الخطاب كاع هادشي داخل في لو سونس نتاع لي فيغور دو ستيل. بالعربية لي فيغور دو ستيل أو أوجه المجاز هما واحد الوسائل يعني لغوية كنستعملوها باش نوصلوا واحد الفكرة بطريقة معينة. هاد الفكرة اولا نقنعوا شي واحد بشي فكره بواحد الطريقه معينه باش ناثروا اولا نانفلونسيو على شي شخص بفكره معينه بواحد الطريقه معينه كذلك. وهاد اولا مثلا باش نخلقوا واحد المجال تاع الشك اولا باش نخلقوا واحد الانتباه ديال الاشخاص للكلام اللي كنقولوه. كنستعملوا بزاف الوسائل بحال الا كنستعمل مثلا وسائل المجاز صيغ المبالغه باغي نزيد شي حاجه باش نبينها نبين الكلام ديالي بانه عنده قيمه. الوغ فوالا جينيرالمون هاد يعني عموما بطريقه عامه هاد اوجه المجاز او لي فيغور دو ستيل كيكون عندها تاثير في الجمله او في اللغه على جوج د الحوايج لو سونس اي لا سونوريتي. كيكون عندها تاثير على المعنى تاع الجمله او العباره اللي غادي نقولها وكيكون عندها تاثير كذلك حتى على لا سونوريتي يعني ديك الرنه او ديك الايقاع ولا ديك النغمه اللي كنهضر بها حيت نهضر بواحد الطريقه ماشي هي نهضر بطريقه واحده اخرى باستعمال وسائل المجاز. نبدا باول فيغور دو ستيل اللي كيعرفها كلش الناس اللي دخلوا ديجا قراو لي فيغور دو ستيل. راه اول حاجه كنبداو بها هي لا كومباريزون. لا كومباريزون نعطيكم لا ديفينيسيون تاع لا كومباريزون بالفرنسيه ابخي نشرحوها بالعربي. الوغ لا كومباريزون اللي كتعني المقارنه. الوغ لا كومباريزون consiste à comparer deux éléments A et B. Alors l'élément 1 s'appelle un comparé et l'élément 2 s'appelle un comparant. Et cette comparaison se fait à travers un moyen de comparaison, par exemple comme pareil à, autant que, etc. Je vous donne un exemple de la comparaison. Ce garçon nage comme un poisson. Ce garçon nage comme un poisson. Alors l'élément comparé dans cette phrase voit le garçon. Le moyen de comparaison c'est comme. Et l'élément comparé c'est le poisson. العربية المقارنة ولا لا كومباريزون هي واحد الوسيله او موجه من اوجه المجاز اللي كتخلينا نقارنوا بين جوج نتاع العناصر على واحد الحاجه مثلا. دونك وهاد لا كومباريزون هاد المقارنه كتتم بواحد الوسيله نتاع المقارنه اللي في الغالب كتكون بحال كوم ولا باغي ا ولا اوتون دو وكاين وحدين اخرين. الوغ بالنسبه للمقارنه فيها عنصرين كنقارنوا بهم. العنصر الاول هو المقارن الشيء اللي كنقارنوه بشي حاجه واللي كنسميوه بالفرنسيه لو كومباري. والعنصر الثاني هو المقارن به يعني لو كومبارون اللي كنقارنوا به الشيء الاول. وهاد ليليمون ا لي كومبارون اي لو كومباري كتربط بيناتهم واحد الاداه نتاع المقارنه اللي هي كتكون وحده من هاد الثلاثه اللي قلت لكم هو كوم ولا
pareil à ou là autant que etc. نعطيكم مثال على هذه la comparaison. مثلا ce garçon nage comme un poisson. يعني le garçon هذا الولد كيعوم ولا كيسبح بحال شي سمكه. دونك انا قارنت الولد قارنته مع السمكه. دونك المقارن هو الولد المقارن به هو السمكه واداه المقارنه هي كوم مثل. ولا نمشيو لا فيغور دو ستيل الثانيه اللي هي لا ميتافور. صاحبتها لا ميتافور صاحبت لا كومباريزون. دونك لا ميتافور شنو هي؟ لا ميتافور حتى هي سي اون كومباريزون ولكن سون لوتيليزاسيون دو مويان دو كومباريزون. ما فيهاش لو مويان دو كومباريزون. كيفاش؟ يعني كنقارن ديما ليليمون ا مع ليليمون بي ولكن ما كنستعملش لو مويان دو كومباريزون. بحال مثلا ملي كنقول par exemple شي واحد فيه القوه الشجاعه الاقدام ايتترا دونك لي كوراجو فور ايتترا كنقول cet homme est un lion. cet homme est un lion. ولا مثلا شي وحده مثلا شو اون في كي بيل تري بيل واحد البنت زوينه بزاف مثلا سميتها فاطمه الزهراء مثلا. الوغ هاد لا في فاطمه الزهراء جو دون ان اكزومبل. فاطمه الزهراء est une fleur. دايره بحال الورده داكوغ بحال شي ورده ولا دونك لي بيل كوم اون فلور. الحقيقه كون كانت كومباريزون ولكن حيت هي ميتافور حيت لو موان دو كومباريزون وبقات لي غير المقارن والمقارن لي دونك لا في البنت اللي هي فاطمه الزهراء في ليكزومبل est une fleur. D'accord, donc c'est la comparaison sans l'utilisation d'un moyen de comparaison. احنا في la figure de style رقم 3. La troisième figure de style, la métonymie. La métonymie. Voilà. Donc, qu'est-ce que ça veut dire la métonymie en français? En français, la métonymie, c'est désigner un être ou un objet par un autre être ou un autre objet qui a un rapport avec lui. هذه فيها شوية تاع طبع ولكن غادي نشرحها بطريقة سهلة. اسمع مزيان. لا ميتونيمي هي كنحدد واحد الشيء شخص اتر ولا واحد لوبجي شيء بواحد الشخص ولا واحد لوبجي اللي عنده علاقه وطيده معاه. نعطي مثال حيت المثال هو اللي غادي يوضح لنا كلشي. فوالا ملي كنعطيك مثال مثلا نقول لك جي بو ان فيغ. جي بو ان فيغ بالعربيه هي شربت واحد الكاس. شربت كاسا. اللي كنقول لك شربت كاسا راه ماشي علاش ديت الكاس وشربت الكاس ككاس الشكل ديالو ولكن شربت هذاك الشيء اللي كاين في الكاس. دونك هذاك الشيء اللي كاين في الكاس المحتوى نتاع الكاس لو كونتوني تاع لو فيغ. حيت لو فيغ هو لو كونتونون هو المحتوي. داك الشيء اللي كاين في الكاس هو المحتوى الكونتوني. دونك انا شربت المحتوى ما شربتش الكونتوني وقلت المحتوي كدليل على داك الشيء اللي كاين تما في الكاس لداخل. فوالا نعطيكم ان اوتر اكزومبل. ملي كنقول مثلا تو لو كارتيي اي مالاد. تو لو كارتيي اي مالاد يعني الحي كله مريض. ياك شنو قصدت انا؟ راه ماشي الحي اللي مريض راه جو فو دير لي زابيتون دو كارتيي. بغيت نقول السكان نتاع لو كارتيي راهم مرض فيهم الزكام ولا شي حاجه باغ اكزومبل. الوغ هنا كنقول لو كارتي ولا لو فيلاج باش نقصد به لي زابيتون السكان تاع الفيلاج. هذا هو لا ميتونيمي. كنقول واحد الشيء كنقصد به الشيء اللي فيه او اللي عنده علاقه وطيده معه كي ان رابور افيك لوي. لا فيغور دو ستيل الرابعه لا كاتريام فيغور دو ستيل هي لا سينيكدوك. لا سينيكدوك وشنو هي لا سينيكدوك؟ La synecdoque est une figure de style qui consiste à désigner un être ou un objet par une partie de cet être ou cet objet. بالعربية لا سينيكدوك هي واحد الوجه نتاع المجاز اللي كيخلينا نحدو اولا نهضروا على واحد الشيء واحد لوبجي ولا واحد الشخص واحد لاتر غير واحد الجزء من داك الشيء ولا واحد الجزء من هذاك الشخص. نعطيكم اكزومبل باش نوضحوا الامور باسكو سي فاسيل. لا سينيكدوك اللي فاسيل. فوالا دونك ان اكزومبل
Nous avons vu des bras et des têtes qui encouragent les joueurs. بالعربية شفنا واحد الرسام واحد اليدين كي انكوراج اللي كيشجعوا اللاعبين او لا المتنافسين. فوالا دونك شفنا الريوس واليدين. هذا كيجيب لي اوتوماتيكون فراسي حنا فواحد ان ماتش دو فوتبول مثلا والناس كتشجع حيت ما راهمش دونك راهم جالسين وكنشوفوا غير يسارهم ويديهم كيديروا هكا. دونك انا هضرت على الرسام واليدين باش نقصد الاشخاص الناس. هضرت على الجوز باش نقصد تو لو كور. نزيدو نوضح لكم اكثر. هذه على لي زيتخ على الاشخاص. دابا نمشيو لي زوبجي. عندكم ان اكزومبل. J'adore voir des voiles dans la mer. J'adore voir des voiles dans la mer. انا كيعجبني نشوف لي فوال في لا مير. شنو هما لي فوال؟ هما هذوك داك الشراع نتاع الباخره. لي فوال هو داك الشراع نتاع الباخره. الشراع راه ما كنقصدش به الشراع بوحدو كيدور تما في البحر، وانما الشراع كنقصدوا به الكل اللي هو السفينه او الباخره. داكور. دونك جزء من الشيء، اون بارتي من كاع لو تو. وواحد الاشاره بالنسبه لاسينيكدوت راه ماشي كنقصدوا بها غير جزء باش نقصدوا الكل، ولكن حتى العكس لو كونترير. ملي كنقصد نقولوا الكل وكنقصدوا غير جزء واحد. احنا وصلنا لا بيريفراز. لا بيريفراز هي واحد لا فيغور دو ستيل. بالفرنسي كنقولوا لا بيريفراز سي quand on emploie toute une expression au lieu d'un seul mot. Quand on emploie toute une expression, une phrase, un énoncé au lieu d'un seul mot. يعني بالعربية هي ملي كنستعمل الجملة قداش طويلة غير في بلاصة ما نستعمل غير كلمة واحدة. يعني باش نستعمل كلمة واحدة كنستعمل الجملة عبارة كاملة. علاش؟ عندها هدف معين. بحال مثلا نعطيكم ليكزومبل باش تفهموا. ملي شي واحد كيموت، شي واحد الوغ كيموت كنمشي انا باش نقول شي واحد شخص قريب لي في العائله ديالو، انا الاول اللي غادي نخبرو وخاصني نقولها بواحد الطريقه. دونك انا نمشي نقول له راه فلان مات، دونك هذا غادي نخلعو ماشي مزيان. الوغ انا باش نقولها بواحد الطريقه تجي شويه ناقصه على انك تقول له راه مات، غادي تقولها له بواحد العباره كامله. دونك هذه العباره مثلا ملي كنقولوا مثلا في اللغه العربيه توفي، غادي نقولوا له لقد فارق الحياه، لقد شي حاجه جو سي با بالعربيه اخر انف، لقد لفظ اخر انفاسه مثلا. ما نقولش لقد مات خمسه. اون فرونسي كنقولوا مثلا ملي كنقول بالفرنسيه مثلا موغيغ كنحولها، يعني كنحاول نصرفها في شكل كلمات واحد ثلاثه ولا كنقول il a quitté la vie. il a quitté la vie. قد فارق الحياه. نعطيكم انا 3 اكزومبل. ملي كنقول مثلا نعاود كنقول l'astre du jour. l'astre du jour. شنو هو l'astre du jour؟ هو السوليل. يعني النهار كنقولوا l'astre du jour هو الشمس. داكور. باش نقول انا الشمس بوحدها كنقول سي ان astre du jour. في الليل كاين القمر. الوغ في الليل كاين l'astre de la nuit. l'astre de la nuit سي القمر. عوض باش نقول القمرون لا لون كنقول l'astre de la nuit. نمشيو دابا لا سيزيام فيغور دو ستيل رقم 6 اللي هي لا ليتوت. La litote est une figure de style qui exprime le plus de sens en disant le moins de mots. Et elle est souvent à la forme négative. Elle est souvent à la forme négative. بالعربية. La litote هي واحد لا فيغور دو ستيل، هي وجه من أوجه المجاز اللي كنقولوا واحد الحاجة سلبية، يعني في الكلمات اللي كنستعملوا السلبي، ولكن المعنى نتاعها هو ايجابي، يعني المقصود هو ايجابي. داكور. غنعطيكم اكزومبل. ملي كنقول باغ اكزومبل اون فرونسي جو نو te hais pas. جو نو te hais pas، ما كنكرهكش. داكور. الوغ لو سونس تاعها قلت له ما كنكرهكش سادير راه جو تام، وانا قلت له ما كنكرهكش ولكن كنقصد بها جو تام. داكور. اولا مثلا ليكزومبل اللي كنقدر نقول فيه على شي حاجه نحكم عليها بانها سو ني با مال. سو ني با مال يعني بحال قلت بالدارجه ما بيهاش. هاد سو ني با مال راه كنقصد بها بانها مزيانه. دونك سو ني با مال سادير الي بيان، الي بون. داكور. كنقول لو موان ولكن كنقصد لو بلوس.
نشوف دابا لا septième figure de style اللي هي l'antiphrase. L'antiphrase, c'est-à-dire كتكون بزاف في لي زيفالواسيون في لي زيكزامان. Alors, l'antiphrase بالفرنسية par ironie on dit le contraire de ce que l'on pense. Le contraire de ce que l'on pense. Sans laisser aucun doute sur le message. Alors, بالعربية كيفاش غادي نقولها؟ l'antiphrase هي ملي كننطق العكس ديال داك الشيء تماما اللي كاين في فرنسي. Le contraire de ce que j'ai dans la tête. Ce que je pense. فوالا كيفاش؟ ملي كنقول شي واحد شي حاجه اللي انا كنقصد العكس نتاعها فرنسي. مثلا شي واحد دار شي تحسينه هذوك التحسن ديال هذا كذا. الوغ انا جو تروف هاد لا كوب نتاع الشعر هاد تحسينات الشعر فظيعه دونك ما فيها ما يصلح. فوالا دونك انا جو دون ان اكزومبل. كنقول له مثلا tu as fait une très belle coupe de cheveux. Tu as fait une belle coupe de cheveux. راك درت واحد التحسينه واعره. ولكن واش هي واعره؟ انا الداخل ديالي جو تروف كو سي اوريبل فظيعه. Voilà, donc ça c'est concernant l'antiphrase. كنقول شي حاجه اللي انا كنقصد ضد نتاعها او العكس نتاعها فرنسي. وصلنا لا 8 figure de style اللي هي او اللي اختاريتها تكون هي لانافور. لانافور حتى هي كتكون بزاف وكنقصدوا بها بالفرنسيه سي كونطون. لانافور سي لا figure de style où on répète un mot ou une expression au début d'une phrase ou d'un vers. Quand je parle de la phrase, c'est la prose. Donc, quand je parle d'un vers, c'est-à-dire je parle de la poésie. Le vers, alors, c'est quand on répète un mot ou une expression au début d'une phrase ou d'un vers. l'anaphore هي ملي كنكرر ولا كندير تكرار نتاع واحد الكلمه ولا واحد العباره في بدايه الجمله ولا في بدايه البيت الشعري. حيت هادشي كيهم الشعر والنثر. دونك بدايه كنعاود نفس الكلمه كنتعاود. مثلا شوف نعطيك ان اكزومبل باش نكلاريفيو لي شوز. Alors, quand je donne par exemple شي واحد ولدو ذكي او لا دونك le professeur il parle avec un élève كيقول له tu es intelligent mon fils. Tu es intelligent. نعاودها جوج مرات. عاودت العباره نتاع tu es intelligent درتها في الاول وعاودت لها من بعد. حتى في العربيه حتى في الدارجه كنستعملوها. انت ذكي يا ولدي انت ذكي بزاف. دونك كنعاود. وهادشي كيكون حتى في الشعر معروف. والتأكيد التكرار كيفيد التأكيد ولا التوكيد في هذه الحالة. فوالا نمشيو كاملين لواحد لا فيغور دو ستيل اللي مهمه بزاف وهي لا غراداسيون. لا غراداسيون qu'est-ce que ça veut dire la gradation en français? La gradation c'est une figure de style qui où on met on ordonne des expressions dans une phrase par ou bien dans une progression croissante ou décroissante. On ordonne des expressions dans une phrase dans une progression croissante ou décroissante. بالعربية كنرتب واحد العبارات في واحد الجملة واحد العبارة كنرتب واحد الكلمات ولا عبارات بشكل تصاعدي في المعنى أو لا تنازلي. نعطيكم مثال باش تفهموا أكثر. مثلا المثال الموالي اللي غادي نعطيه هو je vais marcher courir, voler dans mes pensées. Je vais marcher, courir, voler dans mes pensées. Je vais marcher, courir, voler dans mes pensées. غادي نتمشى نجري نطير في الافكار ديالي. دونك تصاعديا معنى غادي تصاعد عباره تصاعديه croissant. جينا la dixième et la dernière figure de style باش ما نكثرش عليكم c'est l'antithèse. L'antithèse
l'antithèse. Qu'est-ce que ça veut dire l'antithèse? En français, c'est quand on rapproche entre deux idées opposées dans la même phrase. Alors, dans la même phrase, je rapproche deux idées opposées. بالعربية في نفس الجملة كندير جوج الأفكار جوج العناصر متضادة كيف ما قلت في نفس الجملة. فوالا دونك جو دون ان اكزومبل باش نوضح لكم اكثر. كتلقى في نفس الجملة جوج الأشياء متضادين. مثلا بالفرنسية جو دي c'est lui qui entre le matin et sort le soir. عندي le verbe entrer ou sortir. دخل خرج deux verbes opposés. Donc le contraire. Voilà, donc شفنا هادشي بالأضداد واحد الدرس اللي داز جو كخوا. شفنا بأنه entrer sortir sont deux verbes متضادين. Alors, celui qui entre le matin et sort le soir. عندي entrer و sortir في نفس الجملة. Donc هنا عندي واحد l'antithèse. L'antithèse. Sachez bien que هذه figures du style اللي درناهم اليوم هما اللي كيكونوا في الغالب في لي زيكزامان ولا في لي زيفالواسيون اللي كيداروا في الاولى بكالوريا ولا الثانيه بكالوريا. دونك بالنسبه للاولى بكالوريا والامتحان الجهوي كيكون في الامتحان في اخر السنه في لو غومون غادي شوازيوه وكيكونوا في الغالب هاد لي فيغور دو ستيل. بالنسبه للاولى بكالوريا كيكونوا كذلك ولكن كيكونوا جوست باسكو عندهم فرنسيه في ليكزامان كيديروا في لي زيفالواسيون في المراقبه المستمره. Voilà donc je ne vais pas vous retenir très longtemps, je vous aime beaucoup et je vous souhaite une excellente journée. À la prochaine vidéo, merci et au revoir.